سميتو وتيبقاو ياخذوا منهم ما تيشوفوش من الاول. دونك انا شنو كان الاقتراح ديالي هو انني نكتب ندير اون ليست اي واحد شارك تنقيد السميه ديالو واخا. دونك بحال هكا مهم ستيلو زرق دارها بيا خوا كيف ما كتشوفوا. كملت بالاحمر كملت هكا بحال هكا. دونك هاد السميات اللي انا كاتبه هنا قررت باش ما ننسى شي واحد. المهم انا غادي نذكرهم واحد بواحد واللي ذكرت سميتو غادي نقطعها وتنقول لكم انا هاد لا فيديو انا حاطاها في يوتيوب. دونك اللي ما لقاش السميه ديالو غير يصيفط ليا ميساج يقول لي نسيتي السميه ديالي، واللي لقى السميه ديالو يتاكد على انه داير جام لا فوتو ديال الجيفواي وداير مطاغي 3 ديال الناس في لي كومونتير وداير ابوني لاباج ديالي اللي هي وي ان تيري بن كيران في الانستغرام بيان سور. وما تنساوش ديروا جيم لهاد لا فيديو اللي عجبتكم سورتو زعما على حساب الاقتراح ديالي، وديروا ابوني القناه ديالي في يوتيوب. بالنسبه للكادو اللي درت فهو عباره على هاد 2 سناسل. هادو هما اللي وعدت بهم الناس اللي شاركوا. هانتوما كيف ما كتشوفوا. فدابا خليكم معايا غادي نشوفوا هاد السميات. عندي هنايا بشرى بوين شانوز، بشرى شانوز هانتيا هاد السميه ديالها. فاللي قطعتها غنديرها هنايا. غادي نطويهم هكا. عندي هنايا غودينا شاركتي وهانتيا دابا غادي تسميتو. عندي اغالا تيغي ايمنات، اغالا تيغي ايمنات. اغالا عندي شيماء 2811، شيماء 2811. من بعد هذا نسدو. عندي فدوى تيغي ديال لويت طاهري 8، فدوى تيغي لويت طاهري 8. عندي سلمى تيغي كنزي 1. عندي ورقة تيغي الحنة، ورقة الحنة. فاللي سمعت سميتها تاكد واش دايره الكومونتير واش دايره جيم واش دايره ابوني. عندي فاطمه ال 2600. سلام. عندي هنايا عالمي فيها 2 اي تيغي اوما، عالمي تيغي اوما. عندي وفاء دارياني، وفاء داريان. عندي امل مامي 9، امل مامي 9. عندي غيزلان غيزلان بوان كمال، غيزلان بوان كمال. عندي كا بوان خديجة صريفي،
خديجة صريفي. عندي سوسو تيغي MH1. عندي علاء بوان نور 89. حفصة تيغي BR 2000. نتوما باش تشوفوا كيبقاو يصيفطوا ليا البنات وئام واش سميتي مقيده، دونك باش نكونوا صريحين مع كلشي. جيهان 9147. ليلى لوليتا بوهو 11. ليلى لوليتا بوهو 11. سولا فوجدة. سولا فوجدة. وي سولا فوجدة. فدوى سلام. فدوى الحسيني. فدوى الحسيني. عندي لمياء تيغي عباد. لمياء تيغي دلويت عباد. منال يتم. منال يتم 039. 039. سارة ساريتا ABC. ليلى لو 4A 271. عندي NA plus RA 651. WSRMMLK سميتها هي أم ملاك وإسراء. من بعد ما لازم تيبانوا ليا هاد سميتو تنكتب حتى السميه أم ملاك وإسراء. إحسان تيغي كيدو. إحسان تيغي كيدو. حياة تيغي FD. حياة تيغي FD. UM-Inès-Mohamed-AD. سؤاد الحجان. سكينة تيغي شاريباك. سكينة تيغي شاريباك. تيغي أمراني. تيغي أمراني. دلال محمد. دلال محمد. خولة العوني. عيشة وبيه. تنذكر ملي تشوفوا هاد لا فيديو راه ما بقيتش غادي نقيد اللي في الجيفواي، غادي نقيد غنزيد سميات غير الا ما سمعتيش السميه ديالك، غادي تاكد لي غتقول لي راني ديجا ها شنو. مريم إدالي 66. حنان بالبشير. حنان بالبشير. MK بوان إلهام ميس بوان ميس. حنان الشريف. حنان تيغي الشريف. أمين LGHR. المهم اللي كتجيني صعيبة في النطق تنقولها بهاد الطريقة. مريم تيغي بوكيود. ما ناديتا
1576. ناديتا 1576. فايزة تيري كار تيري ام. فاطمة الزهراء بوان طالبي. فاطمة موحى. المهم انا راه تنديرهم هنايا. نهيلة بوان نحيلي. سوكا 6193. غيزلان بوان إلياس. يونس 08. مايا صديق. توريا الوادي. الوادي. نونا طنجة 1. طنجة 1. لطيفة معتمد. تهو AIBA CH THOU باش ما نذكرهاش بشي طريقه ماشي هي هذيك. المهم اللي عارفه سميتها كتبها بهذه الطريقه هاهي. لبنى -S -L او ياسمين. هيا. أميمة مالك. هيا الجون تاعي. بوزيدي لطيفة. سارة بوان مالك بوان 925,060. 92,560. 92,560. بوزيدي لطيفة. فاطمة الزهراء بن كيران. هيلارا غير فرح. سوكا فلوغ. ماشي سميات ساهل. فاتي فلوغ 121. فاتين فلوغ. نور هدى أماني EDH. فاطمة رجاء جوج. فاطمة رجاء جوج. ويديان. هبة فينيكيشا. آلاء هادوش.
علاء هادوش. رشا بوبا. بشرى تيغي بن. إفري واحد خديجة. مريم تيغي المحجوبي. BTSMMNRY أم ريحانة. سكينة تيغي بوطيب بوان أوفيسيال. شكيرات بوان رانيا. هذا لو كونت ديال وحدة سميتها رانيا. وجدان زهراء. عبدو تيغي انصاف. فاشن تيغي حجاب 20. سوكا تيغي إينا 664. الجوت فاطمة. ELGOTE فاطمة. طارق الأبيض 1. سعيد تيغي MHFD. دنيا بوان DNE. عيشة 7165. مينا محمدي. سهام أبو جلا. لا أبوي علاء. أويشة تيغي غوسيت. سوكا تيغي شهد. خديجة موزوري. فاطمة الزهراء 1. سيمو تيغي جوزر. دودو بيبي 201 886. سلمى بوان 50 99. أميمة مليحة. إيمان ماجد. سكينة 298. ندير بحال هكا باش تجيني ساهلة. فاتي تيغي العربي. فاطمة الزهراء WA0ASS كيت. إرارازكي وهبة. فلا كانور. فاتي بوان بسلم. نور تيغي ال هدى. فاطمة وخيات. هندو تيغي اسكا. هند فيها تيغي اسكا. ابتسام جاكاني. لاتي فيها 2 تيغي بغدادي. أميمة أوغان. جوري تيغي جوري. فاطمة بلال. نهيلة بالحاج 78. تسنيم بوان جاري. غانوم SCHATZ. NYMN 24 69. شهود تيغي تيكا.
إكرام 52. شمس بوان نور 7.7. خانس بوان 6 775. ياسمينة والي 7. فاطمة زهراء 6. سارة دفالي. خرباش بشرى. ميرا بوان بيل تيغي 10. سناء تيغي او او واحد كوثر. لطيفة تيغي ام او جي. الوالدة لي كاينة. إما IMAANEA 2L. سارة صابر 2020. CH هند 477. سليمة كاد. علاء بوان BNA 23. حسنية تيغي شغال. أيا حرمة الله. إيمان 123 EB. فاطمة تيغي أميتا. زنوبة تومي. حجاب تيغي لوليتا. NO-IR 4075. ليلى بناني 51. ما تنساوش البنات ديروا ابوني لاباج وديروا جيم MMRW 962. واللي عنده شي اقتراحات يقولهم لينا. انا جاتني هذه هي زعما الطريقه اللي صريحه من غيرها ما داكشي ما حتى حاجه ما عجباني. دراس مريم. SSA-BBAH. EL.L.IWI. فلورا لمياء. وصال تيغي غاش. كاين شي سميات تيجيو ساهلين. فاتفة ف ويلها. فاتي فاف ويلها ويلا. فدوى ففوى. يلا. كاران توما. كو تيغي ان تيغي غير. هاهي. عندك سلمى تيغي جريدار. سموحة فاس. راباتاسيا. نجلاء أفيلال. رحيمة 123. نورا تيغي وابيتا. محترمة. شوشو 9145. أميرة تيغي أميرة 0122. سامية 89 21. حليمة تيغي CH 1. أسماء بالهائبة. سوسو مديني. شيماء تيغي كاد 29. زينب تيغي محمد. خولة بلال. بنيز تيغي إيلا. فاتحة BFT.
وام-ياسين. السلام عليكم. وعليكم السلام. بخير. الوغ دابا غادي نقولوا السميات. خوشي بايلوبنا، ابتسام باد تيغي باد نقصت عليا داك الوقت ديال التقطاع، اف اي جي تيغي بوتي بيوتي، انستا بوان نجولا، ادم 816، ماري 779، بوافيه، ابو عافيه، ماجدة فيها AAS تيري غرافيك، ريهان زيول، بشرى تيري بن تيري صلاح، دوجة ليل، يسرى تيري سراي، عيشة تيري عيشة، إيما بوان الربيحي، ناعمة أوبيه، إكرام لابير، غسيت تيري سهام تيري زناتية، إيمان بوان رابط، إسلام بوان ليلو 2020، زهرة تيري هنا تيري 61، ملكة تيري إساوي، لبنى بيلا جوج، سكينة الوزان، سكينة تيري تيري رياض، تيري نونا، لبنى كدار، تامينوت نوها، ديازا تيري لايف، رحاب البخاري، حفصة رو آية، هدى بوان خيبر، ماروك تيري ام 46، كاو بوان بيل، جيرل تيري إيغريك 65، يسرى، عيشة ال غلبزوري، وائل تيري بسمة، أميرة بل 102، خولة تيري غاش 12،
Nora E-ELLKH. El Sherbi Radwa. Kima Tira Nasser. Fatem Zahra .hariri.7. Rita-IDR. Touria Bahri 4. EL.ihsan.376. Nadia-Islam 14. Maya Sadik. Malak.Shiri. Hajar-Bay-Drew. Gouzoul Malak. Plaisir.islamique. Kautar.aakik. Fatima L 2600. Rifia.coco. Sadki Jihan. Asma-MTK. Loubna-S-L. Khadija EN90. Mohamed-Hamaki-FA. Sarah EL.M. Yakoutia Wani Yakoutia في بيتها Yakoutia من Yakoutia Hanan L-IS MMRW 962 سعاد الحجام هاجورة-بيوتي سكينة-سو 21 سعدية-FAWT كوكيتا 326 حياة-FD رضا.منى شوشو 9145 محمد.سارة.3557 صفاء تيرادا إيمان EL 896 Salma.LIM Dina-Massaouia Sarah-Baki 3 Girl-Y-65 Afaf 2000 HIS-UEEN-I Marwa.Selman.1 Produit.co.bio Bellissima Paloma Soukaina 298 Besma-L-Frehmet Bessima 48 Sheyma Bouzouid Leila-JAA 23 ELB-MA Raja-Star Houda Isra Abouch Latifa Elia-Khawla Soukaina-Fakir Raja HMH8 Maryam Bouda Tima-BNF Yaya.OUAMOU Neh-Mon Bour Sheyma 1 El Kadouri-Sihan Kisa Lubna Fatima-Zohra-Asbab Sali-Elmo Oumaima-Muhsin Kokita Omriyad Miss Zineb Ben Mous Kouchou Shakira Dia Khadija Kati 447 إلهام-سيا كلهم هنا آية-EAI أزاجان
Aza JANNTII. شكاف فاطمة. دعاء أيوا. EJ سلمى. نديرو داك لابليكاسيون. هذا كاين المشكل تاع انك تطلع غير هادوك بحال كاع اللي مشاركين الاخرين، كاع نقولوا حنايا غير 50 اللي مشاركين الاخرين. كاين هنا تبارك الله راه كثار، فيها شي شويه ديال التماره، كاين زوين الشفافيه والمصداقيه. الله سميات اللي سمعت هان أمامير 939 ديك راه أمير واقيلا. شيماء OUTT. سهام 8990 دلال محمد 3134. زيما ELL officiel. كريمة 1993. ندى GMR. ديجا XAA. ياسمينة كادوري 412. ريفيا بوان كوكو. إيتاف LEED دي. سهام 90 أبدي. انا هادشي هكذا درتو باش تبقاو على خاطركم. ايمان IB6. الجمال المغربي. لوف ترافل 189. خديجة خدي 1. مجدولين ماجو 12. هند سرار 23. ماري بيل زين. سوكا GUE. خديجة خدي 1. سامية L خصاصي. أميرة الشاب. مينا أمونة 7314. وهبة حسون. أنا AAAOOOLL. أسماء طيق. إيتافليد. سوكا 794. KHAW 960. فنان 32. شيماء كاد 29. هيامي 358. NAJ زينب JAIZI. إيمان أيوب بي. فاتي طايق. دلال محمد 3134. وداد وجدة. سهام 90 AB.
حياة بوان بكار، كريمي تابد، إيمان إباسيس، إلهام تيغيسيا، حنانوني طال، سعاد تيغي بابد، ام بي 83307078، الريفية بوان كوكو، سهام 8710، زي شارم، هذيك 3 ا y c h a r m، إلهام تيغي ياسر، I M A A A tiré A N E، أمو آدم أجدا، ميري بوان فلور، كو تيري أون تيري جيرل، أيمة تيري أو إل تيري جينيتي، براسلي 133، بوبانا أبدا ربيح، فوتو تيري فوتوغراف، جامات اش ام تي، سالي تيري فتوش، ايمان تيري المشمر، نوها تيري اونست، فاتي تايك، كوثر خي 4803، ليلى بوان زير بوان دوز، إيمان أو طيب، دونيزا أبو درار، تيما تيغي بي ان اف، سارة بوان سارة 24، هدى بوان خيبر، حبيبة تيغي حنفي تيغي، كوثر تيغي فدادي، يايا بوان او امو، بسمة تيغي 19173، حكيمة مروة أوتمايل، كفتان غرام تيغي اوفيسيال، مينا تيغي أمونة 7314، لوف بوان دنيا، اف ا بوان تيما زهرة 532، هبة بوان كو بوان اوفيسيال، يوي تيغي لولي 1996، سامبلي تيغي دنيا، غيزلان بوان كمال بوان 16، إلهام تيغي يسرى، بوعلوش حورية، فاهي تيغي ريناد، حنان تيغي كادي، سعاد بوان شارع 2002، نجاة تيغي نجاة 3، خديجة بوان خدي 1، حياة بوان كاد، مغنية 1994، نوال تيغي اس، أبير ساج، سارة بوان سارة 24، اس ار تيغي اش اف اس، وجدان تيغي مريم، ليلى بوان 0.12، جيم تيغي اونيتي، إلهام تيغي إلهام 111، نور تيغي لمسيح، يوسف الجوهري، وفاء تيغي ار ا، رضا راتوك، حبيبة تيغي أولاهيان، إيمان تيغي إيمي، بالحاج دعاء 9847 بوان سارة، نورا تيغي همنا وار، فاطمة بوان خي.
دونك عندي هنايا سليمة زينة 9 ورقات تيغي الحنة فوتو تيغي فوتوغراف رانيا تيغي حمداوي اسماء بي او 7 فلاور بوان بي 4 فوزيا جيرين كوكيتا بوان لولو 19 اس بوان لمياء 18 صفاء بوان كاتي زهرة تيغي زوغا محمد تيغي الكادي سلوى تيغي ال 6 نوال تيغي اس عيشة تيغي لا تيغي غوسيت ابتسام أبدا لم زاريح مريم تيغي ميميتا هاجر تيغي موا سكينة تيغي بوطايي بوان اوفيسيال سوحة محفوظ 123 وما بوان ميميتا بوان 71. وهنا تنكون ساليت كاع السميات اللي قيدت انا. هانتوما كي كتشوفوا كاع السميات اللي قيدت انا. ما غاديش ندير الصح دابا باش تشوفوا هاد لا فيديو وتسمعوا سميتكم. اللي سمعها يمشي يتاكد واش داير الشروط بثلاثه، حيت الا هزيت شي سميه ولقيتها ما دايره الشروط فراه سالينا فهمتي الموديفيكاسيون. دونك صافي دابا انا مازال عطيت فرصه باش انسان باش ما نهزش شي سميه ولقاها مثلا دايره ابوني وما دايره جيم اولا ناقصه مثلا ما نطاقياش. دونك تاكدوا. واللي ما سمعتش سميتها تصيفط ليا ميساج فيه راكي نسيتي سميتي، ها هي سميتي، وغنرجع نشوفها انا داك الساعه الا كانت فعلا دايره لي كومونتير ودايره هذا راه غادي نزيدها، ما كاين حتى شي مشكل. بغيتو السحب نديرو لكم لايف قولوها ليا راه نديرو لكم بحال دابا نهار السبت مع داك الجوج ندير لايف وقدامكم نختار السميه وكونوا الا كنتو غتكونوا نهار السبت مع الجوج ندير لايف وكلكم تشوفوا كلشي على عينيكم. ما تنساوش ديروا ابوني وخليتكم على خير ونكملوا من بعد.